أطول حيوان تم التحقق منه عمرا هو سلحفاة مدغشقر المشعة، والتي ماتت عن عمر يناهز 188 عاما في مايو 1965. أرجل النعامة قوية جدا لدرجة أن ركلاتها يمكن أن تقتل أسد. حيتان العنبر هي أكبر حيوان مفترس في العالم. سرطان العنكبوت الياباني لديه أطول ساق من أي مفصليات الأرجل. السحالي ذات القرون تطلق الدم من عينها. يستغرق الكسلان أسبوعين لهضم طعامه.